إبادة جماعية وإعدامات ميدانية وجرائم حرب ضد آلاف المدنيين في مدينة الفاشر السودانية من ميليشيات الدعم السريع، وانسحاب كامل للجيش السوداني واحتلال الميليشيات لغرب السودان بالكامل. لو حابب تعرف تفاصيل اللي حصل تابع معايا الحلقة للآخر. أعلنت ميليشيات الدعم السريع في السودان سيطرتها على مدينة الفاشر عاصمة ولاية شمال دارفور في غرب السودان، وبكده انتهت سيطرة الجيش السوداني على آخر مركز إداري رئيسي في دارفور. المعارك في الفاشر كانت ممتدة من إبريل 2023 بين قوات الجيش السوداني والدعم السريع، ومن شهور اتعرضت المدينة لحصار من الدعم السريع أدى في النهاية لإعلان عبد الفتاح البرهان قائد الجيش السوداني بإصدار الأوامر للجيش للانسحاب من الفاشر، وبرر ده بأنه كان انسحاب تكتيكي للحفاظ على قواته. وبكده أصبح الجيش السوداني ملوش أي سيطرة على أي نقطة في الشريط الحدودي الغربي للسودان. وبعد كده اتفاجئ العالم كله بمشاهد مروعة في فيديوهات تم بثها لإعدامات ميدانية قدام الكاميرات وانتهاكات ضد المدنيين تعتبر في القانون الدولي جرائم حرب، وعمليات نهب واقتحامات للمنازل والممتلكات وتجويع متعمد ونقص في المواد الغذائية والطبية، وده بعد يومين بس من إعلان الميليشيات سيطرتها على المدينة في انتهاك صارخ للقوانين الإنسانية الدولية. وأعلنت القوى المشتركة للحركات المسلحة اللي بتقاتل مع الجيش السوداني إن الدعم السريع قتل ما لا يقل عن 2000 مواطن أعزل، معظمهم من الشيوخ والنساء والأطفال، في تصعيد دموي غير مسبوق. ده غير ظهور آلاف المدنيين أسرى وبيقودهم مسلحين من الميليشيات اللي قالت إنهم أسرى من الجيش السوداني، ومحدش لحد دلوقتي عارف مصيرهم هيبقى إيه، خاصة في ظل نشر فيديوهات بتوضح إعدام وإطلاق النار على العزل اللي كانوا بيحاولوا الهروب. وفوق كل ده الميليشيات خطفت 6 أطباء من مستشفى وبتطالب بفدية عشان ترجعهم. المشكلة إن الدعم السريع بتنفي عن نفسها أي انتهاكات ضد المدنيين وجرائم حرب، وبتقول إنها حملة ممنهجة لتشويهها وشيطنتها، وبتقول إنها حررت المدينة من الاحتلال. طبعا التصريح ده اتقابل بسخرية على نطاق واسع جدا من كل السودانيين، والوضع الإنساني في المدينة بقى كارثي، وآلاف من المدنيين هربوا لمناطق مش خاضعة لسيطرة الميليشيات خوفا من القتل، وبيواجهوا ظروف لا إنسانية وكارثية من جوع ومرض وعدم وجود أماكن للسكن في المناطق اللي بينزحوا ليها. البرهان أعلن بعد كل الجرائم دي إن الجيش السوداني قادر على تحقيق النصر وهيقتص لأهل السودان اللي أصابهم الظلم في الفاشر من ميليشيات خونة ومرتزقة، وهيعيد الفاشر لحضن الوطن. الفاشر مدينة مهمة جدا وغنية بالموارد الطبيعية والثروات زي حقول النفط، وتعتبر بوابة التحكم في غرب السودان كله. والمشكلة إن التحليل لبيان الميليشيات بعد سيطرتهم على المدينة بيقول إن احتلالهم للفاشر مش الخطوة الأخيرة، لكن هو خطوة هيتبعها خطوات تانية واحتلال لمدن زي الأبيض وكوستي. شاركنا وجهة نظرك في التعليقات. هل تعتقد أن سقوط مدينة الفاشر هيمثل تحول استراتيجي في الحرب بين الجيش السوداني وميليشيات الدعم السريع، ولا الجيش السوداني هيقدر يسترجع المدينة مرة تانية؟ شاركنا وجهة نظرك في التعليقات، وممكن يا عزيزي تشوف الحلقات اللي هتظهر قدام حضرتك على الشاشة دلوقتي، هتستفيد منها بمعلومات جديدة وشيقة. ولو عجبتكم الحلقة اضغطوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وما تنساش تشارك الحلقة مع أصدقائك. أشوفكم الحلقة الجاية، سلام.